بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود يا ذا العزة والجبروت، يا حنان يا منان يا ذا العزة والجبروت، يا نبيل يا دليل يا ذا العزة والجبروت، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا ذا العزة والجبروت، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والجبروت، يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والجبروت، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا ذا العزة والجبروت، يا قاضي يا عادل يا ذا العزة والجبروت، يا فاصل يا واصل يا ذا العزة والجبروت، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وهاب يا مسبب الأسباب. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام، ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ، ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم، وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة، ومداد كلمات الله، وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله، وكما يحب ربنا ويرضى. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. يا أرض ربي وربك الله، أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك، وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب، ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. ربنا
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار، لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك، عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك، فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا مبيد يا ودود يا ذا العزة والجبروت، يا حنان يا منان يا ذا العزة والجبروت، يا نبيل يا دليل يا ذا العزة والجبروت، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا مهيمن يا عزيز يا ذا العزة والجبروت، يا مصور يا مفيد يا ذا العزة والجبروت، يا مدبر يا شديد يا ذا العزة والجبروت، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا سلام يا مؤمن يا ذا العزة والجبروت، يا قاضي يا عادل يا ذا العزة والجبروت، يا فاصل يا واصل يا ذا العزة والجبروت، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا وهاب يا مسبب الأسباب. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام، ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ، ظاهرا وباطنا قولا وفعلا، في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم، وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة، ومداد كلمات الله، وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله، وكما يحب ربنا ويرضى.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. يا أرض ربي وربك الله، أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك، وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار، لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك، عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين.